السلام عليكم، ازيكم يا فنانين؟ كل اللي محتاجينه في درس النهارده هو القلم الرصاص والسكتش بتاع الرسم. يلا هاتهم وارسم معايا خطوه بخطوه. اول خطوه هنبدا نرسم دايره، والدايره دي بتمثل بدايه الجمجمه من فوق وحتى نهايه الفك العلوي، وبعدين هنبدا نرسم خط رأسي في منتصف الدايره بالظبط، يعني نحاول ننصفها الى جزئين، جزء يمين وجزء شمال. هنا هنبدأ نرسم كيرف ناحية الشمال وزيه كيرف ناحية اليمين. الكيرف ده بينتهي مع نهاية الحاجب، يعني المفروض نهايته من جوه دي بتكون نهاية الحاجب. خلي بالك، شرحنا الموضوع ده قبل كده في درس وقلنا ان ده بيكون التجويف اللي موجود في الجمجمة. وهنا هنبدأ نرسم كيرف في نص الدايرة، والكيرف ده اللي بنرسم عليه بقى الحاجب، ده اسمه خط الحاجب، وبننزل بيه من ناحية الشمال كده، والنزلة دي هتكون على بداية الأذن. وبرضه من ناحية اليمين هيكون هنا برضو الأذن اليمين. وبعدين هنبدأ نرسم خط الأنف. خط الأنف بيكون موازي لخط الحاجب، الخطين بيكونوا موازيين لبعض، وبنعمل له كيرف بسيط زي ما حضراتكم شايفين بيوازي نفس الكيرف اللي عملناه فوق لخط الحاجب. وهنا برضو بيكون خط ذقن، وخلي بالك المسافة ما بين خط الأنف وخط الحاجب هي نفسها المسافة اللي ما بين الذقن والأنف، يعني المسافتين دول بيكونوا قد بعض. هنا هنبدأ ننزل بخط الفك من ناحية الشمال، بيكون خط مايل، وزيه بالظبط من ناحية اليمين. طبعا زي ما انتم شايفين بيكون من نهاية الكرة من بره. هنا نبدأ نقفل الفك اليمين ثم الفك الشمال. مهم جدا في الخطوة دي انك تراجع وتقارن شكل الكيرف في الصورة الأصلية علشان تحاول تجيب زيه بالظبط في الرسمة، لأن من أهم الحاجات اللي بتؤدي لاختلاف البورتريه هي شكل الفك. وبعد ما نخلص الفك هنبدأ نرسم خط الرقبة من ناحية الشمال وزيه بالظبط من ناحية اليمين، وأعتقد الخطوة دي هتكون سهلة بالنسبة لنا كلنا. ودلوقتي هبدأ أرسم بداية خط الشعر من الداخل زي ما حضراتكم شايفين، ودي خطوة مهمة جدا. وخلي بالك علشان ما تكبرش الجبهة بتاعتها زيادة عن اللازم أو تصغر الجبهة زيادة عن اللازم. ببدأ أرسم الخط الداخلي الأول، ثم أبدأ أطلع لخط الشعر الخارجي، وهنا هرسم الأذن. والأذن خلي بالك بتبدأ من خط الأنف زي ما حضراتكم شايفين، يعني بتبدأ من خط الأنف من تحت وتنتهي عند خط الحاجب من فوق، ده موضع الأذن. نفس الكلام الناحية التانية، هبدأ أرسم الشعر من الداخل، طبعا أنا مسرع الخطوة دي لأنها سهلة بالنسبة لنا، ثم من الخارج، وتحاول تجيب نفس الكيرفات، ولما تتأكد بتتقل الخط. ثم الأذن اليمين نفس الكلام، تبدأ من خط الحاجب من فوق وتنتهي عند خط الأنف من تحت. يمكن الأذن اليمين مرتفعة شوية لأن وجهها مايل ناحية الشمال بنسبة بسيطة جدا، حتى في الصورة الأصلية هتلاحظوا إن الأذن اليمين أعلى من الأذن الشمال شوية. ونمسح الخطوط الزيادة اللي احنا مش محتاجينها تاني. وهنا هنبدأ نعمل خطوط خفيفة تدينا بس تأثير الظل، منطقة الظل، سواء في الرقبة أو في منطقة الأكتاف، يعني بداية الأكتاف. ودلوقتي نبدأ نرسم الحاجب، والحاجب زي ما اتفقنا بينتهي عند الكيرف اللي كنا عاملينه في البداية خالص، ده نهايته. أما بدايته بتكون بعد الخط اللي في منتصف الدايرة اللي هو الخط الرأسي، بعد النهاية بشوية، يعني بيكون محصور بين المنطقتين دول. ونبدأ نرسم الحاجب عن طريق نتشات زي ما احنا متفقين. مهم جدا انك تركز في شكل الحاجب، يعني الانحناء بتاعه. الحاجب اليمين نفس الكلام، بينتهي عند الكيرف اللي كنا عاملينه. طبعا انا مسحت الكيرف فهو مش باين دلوقتي، بس انت عارفين مكانه فين. ثم المسافة ما بين الحاجبين لازم اتأكد برضو انها مظبوطة زي ما حضراتكم شايفين. ودلوقتي هبدأ اعمل خط خفيف عشان يديني تأثير نهاية الظل اللي موجود في الوجه، منطقة الظل اللي هي المنطقة الغامقة اللي موجودة في الوجه يعني. القلم اللي انا بستخدمه ده هو قلم ميكانيكي او قلم سنون درجة HB. ودلوقتي هنبدأ نرسم شوية تفاصيل كده او نظل شوية تظليل خفيف للشعر عشان يدينا شكل احسن شوية. كلها شوية يعني شغل بسيط خالص، مش هيكون صعب بالنسبة لنا. ثم في الخطوة اللي بعد كده نبدأ نحط شوية تظليل برضو، مش تظليل بمعنى تظليل، انا بعمل اوتلاين لمناطق التظليل عشان الناس تكون فاهماني بشكل واضح. عملت في الجبهة وهعمل في الخدود. دلوقتي نبدأ نرسم الأنف. الأنف بتبدأ بخط مايل من الحاجب، من نهاية الحاجب كده بننزل بخطين مايلين ناحية الأنف، ثم بنعمل شكل مثلث نبدأه من نهاية الخط المايل ده كده، أو ممكن نبدأ نعمل خط رأسي أو خط يعني قائم عمودي بادئ من نهاية الحاجب ينزل لتحت عشان نعرف نهاية الأنف هتكون فين، أو بداية الأنف آسف هتكون فين، والحاجب التاني برضو، ثم نكمل المثلث اهو.
وفي المنطقة بتاعة المثلث دي بقى هتكون منطقة الأنف. نبدأ نرسم الجنب الشمال. طبعا الأنف بترتكز على الخط الأفقي اللي كنا عاملينه في البداية، وذكرنا إن هو ده خط الأنف. ثم نعمل فتحتين الأنف، يعني رسمنا الجنبين والفتحتين، وبعدين هنبدأ في خطوة التظليل ونغمق الفتحتين شوية. وطبعا كل شغلنا حتى الآن بنفس القلم، يعني مغيرناش القلم أبدا. ثم هنبدأ نحط شوية تظليلات خفيفة علشان تجسم الأنف بشكل أوضح وتظهر لنا إنها تمام التمام. ثم نعمل الكيرفين أو القوسين اللي بيكونوا جنب الأنف دول عشان يكملوا الأنف من فوق. وبكده احنا خلصنا الأنف وحطينا شوية تظليل في الخدود. نبدأ بقى في الفم، بنرسم أول خط في الشفة العلوية ولازم نديله نفس الشكل بتاعه. ثم الخط اللي بين الشفتين مهم جدا إنك تجيبه بنفس كيرفاته بالظبط، لأن ده بيتحكم في الرياكشن بتاع الشخصية اللي بنرسمها. وبعد ما نخلص الشفة العلوية هيبقى لنا خط واحد وهو الخط اللي تحت. الشفة اللي تحت خلي بالكم أتخن من الشفة اللي فوق وده واضح جدا. بعدين نحط شوية تظليل خفيف. احنا مش مهمتنا النهاردة اننا نظلل، لكن لو انت حابب تظلل بعد الخطوة دي مفيش مشكلة، ابدأ ظلل. وتظليل في الشفة اللي تحت. وما ننساش بقى المنطقة اللي تحت الفم دي مهمة قوي، لازم تعمل لها اوتلاين وتديها شوية تظليل خفيف برضو بالشكل ده، لانها بتجسم الفم بشكل اكبر. وطبعا مش هننسى الضفيرة. بنبدأ اول حاجة نعمل رقم 7 كتير كتير كده من بره بالشكل ده، ثم نكمله من جوه كده ونقفله من الناحية التانية بخطوط معاكسة عشان يدينا شكل الضفيرة بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. وبعدين نعمل تظليل خفيف نحدد بيه بس مناطق الظل ومناطق النور، يعني مش شرط تعمل تظليل كتير قوي. ونفس الكلام الناحية التانية هنعمل برضو من بره الكسرات او رقم 7 اللي اتكلمنا عنه، ثم نكملها من جوه. ثم هنحط شوية تظليل خفيف خالص يظهر لنا مناطق الظل والنور. والجنب اليمين هتحس ان هو اغمق شويه، يعني منطقه الظل فيه اكبر من الجنب الشمال. وطبعا ما ننساش بدايه التيشيرت او البلوزه اللي هي لابساها يعني. ونيجي بقى للخطوه المهمه وهي رسم العين. اول حاجه لازم تعملها هي خط افقي في منتصف العين عشان نظبط عليه العينين، ثم خط راسي في بدايه الانف من اليمين ومن الشمال عشان ده هتكون بدايه العين بتاعتنا من اليمين ومن الشمال. ونيجي في التقاطع بتاعهم ونعمل الجفن العلوي ناحيه الشمال. ونفس اللي هنعمله في العين دي هننفذه بالظبط في العين اليمين. يعني مثلا عملت خط في الشمال زي ما انتم شايفين اهو الكيرف العلوي او الجفن العلوي، هبدا اعمل زيه بالظبط في العين اليمين. بنعمل ده طبعا مش الجفن العلوي، لا دي الكسره اللي فوق الجفن، ثم هو ده الجفن لان بيكون في خطين فوق خلي بالكم. هنا نفس الكلام الجفن العلوي ثم الجفن السفلي والقناه الدمعيه اللي هو مدمع العين، يعني بالراحه خالص. ونحاول نجيب وسع العين بالظبط. ايه اللي هيظبط الاستقامه بتاعتنا؟ هي الخط اللي احنا عملناه. ثم نبدا نعمل الخط اللي بيكون تحت العين، في خطين بيكونوا صغيرين خالص كده وشويه تظليلات عشان تظهر العين اكتر. وبعدين نيجي للخطوه الاهم اللي بتظهر جمال العين وهي الدايره. طبعا دايره العين لازم نحددها في مكانها. طب نحددها ازاي؟ عن طريق ان انا اقارن بياض العين من ناحيه اليمين ومن ناحيه الشمال واخليهم قد بعض بالظبط. طبعا العين ظهرت شويه هنا، نبدا نغمق شويه بقى ونعمل الرموش بتاعه العين. طبعا الرموش شرحناها كتير جدا في الدروس بتاعتنا. لو عايز تعرف طريقه رسم الرموش اكتب كريم عادل او رسم الرموش كريم عادل هيطلع لك الدروس بتاعتي. الرموش العلويه والرموش السفليه، ودي بتظهر جمال العين اكتر واكتر. ثم نغمق شويه في فتحات الانف. طبعا القلم اللي انا بستخدمه دلوقتي هو قلم اغمق شويه، قلم 2B. هنبدا نستخدمه في اضافه بعض الدرجات الغامقه في البورتريه كله في كل المناطق الغامقه عشان يظهر معانا اكتر. ودي بقى يا فنانين هي النتيجه النهائيه للبورتريه. اتمنى يا رب تكونوا استفدتوا. لو استفدت ما تنساش تدعم الفيديو بلايك واشتراك في القناه وشير لحد من صحابك علشان نفيد اكبر عدد ممكن من الفنانين. وما تنساش ان الصوره الاصليه هتلاقيها في قناه تليجرام. اشترك في القناه، هتلاقي رابط القناه في الديسكريبشن بوكس عشان بننزل عليها كل الصور الاصليه الخاصه بالدروس اللي بنرسم منها الدروس يعني. بس كده، لو عندك اي سؤال اكتبه في الكومنتات وانا بتابع الكومنتات كلها وهجاوب عليه ان شاء الله. ودمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.